يعني غمرتوا لي قلبي. ان شاء الله كل ايامنا حلوه انا والشعب المغربي الغالي، وان شاء الله انتم كل ايامكم حلوه وفرح وحفلات يا رب وسعاده واطمئنان وسلام بوجود ملك عظيم مثل الملك الغالي. يعني في اغاني جديده وفي استقبال جديد وفي محبه كبيره، ودائما انا والشعب المغربي نحن واحد. ان شاء الله ان شاء الله حفلتي وكل حفلات الفنانين تكون حفلات حلوه وناجحه، والله يسعد بالكم ان شاء الله.